السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. بعتقد الصوت اللي سمعتوه بأول الفيديو وضح الفكرة شوي اللي حنعملها اليوم. تخيلوا بس تفيق الصبح وعبالكم كاسة حليب مع الكورن فليكس أو السيريال اللي مناكلهم بالعادة، بس هالمرة تخيلوها مع البراونيز. تخيلوا الكورن فليكس اللي بتجيبوه جاهز وشوي شوي بياخد رطوبة بالحليب على براونيز. قديش الطعمة حتكون طيبة، قديه النكهة مركزة، خاصة إذا انعملت بالبيت. اليوم بدنا نعمل البراوني السيريال حتى ينحطوا مع الحليب ونستمتع بأطيب طعم وأطيب براونيز بالبيت. أول خطوة بدنا نعملها هي تدويب الشوكولا مع الزبدة. عندي هون شوكولا بيطلعوا 2/3 من الكوب، نصهم شوكولا بالحليب يعني شوكولا شقرة ونصهم شوكولا سودا حتى نعمل توازن بالنكهات، بالإضافة لنصف كوب من الزبدة. بدنا نحطهم على حمام مائي وندوبن سوا مع بعضهم. الحمام المائي يعني نحط طنجرة تحتهم معباية ربعة من المي مش أكتر، ونحطهم على نار هادية كتير حتى يدوبوا على البخار. ما بدنا نقوي النار كتير حتى ما تشد عنا الشوكولا وينتزع قوامها. وطبعا اللي ما متوفر عنده إلا نوع واحد من الشوكولا، يا شوكولا شقرة أو شوكولا بالحليب يعني اللي لونها أفتح، أو شوكولا سودا، فيه يختار نوع واحد. أنا دمجتهم مع بعضهم حتى ناخد قوة طعمة الشوكولا من الشوكولا السودا، وناخد شوية حلاوة وشوية طعمة حليب أكتر من الشوكولا الشقرة. فأنتوا بتختاروا النوع اللي أنتوا بترغبوه، إذا متوفر عندكم الاتنين فاستعملوا اثنيناتهم. وهلأ بس دوبتهم بشكل كامل بنحطهم على جنب، نرفعهم من على النار ونحطهم على جنب. وهلأ بدنا نبدأ بتحضير خليط الميني براونيز. عنا هون 2 بيض بحرارة الغرفة، بدنا نضيف عليهم 3/4 كوب من السكر، وبدنا نخفقهم تقريبا 3 دقايق حتى يصير عنا القوام كريمي. عم بستعمل هون الخفاقة الكهربائية، طبعا فيكن تستعملوا الخفاقة اليدوية، المهم تحصلوا على القوام كريمي ويكون بهيدا الشكل، يعني بتصيروا بتشتغلوا على النظر. بوصفة البراونيز هون ما حنضيف بيكنج باودر لأنه احنا ما بدنا اياها ترفخ كتير مثل الكيك. هلأ بعد ما نخفق البيض والسكر منيح ونحصل على هيدا القوام الكريمي، منضيف عليهم ملعقة صغيرة من سكر الفانيليا، بالإضافة للشوكولا والزبدة اللي دوبناهن على جنب. وما لازم تكون الشوكولا والزبدة سخنة كتير، بنتركن على جنب شوي حتى يدفوا ويقربوا حرارة الغرفة، وبعدين منضيفهم على الخليط. إذا ضفنا الشوكولا هي وسخنة كتير على خليط البيض والسكر، فهيدا الشي بيخلي البيض عنا يتغير قوامه وممكن تفشل الوصفة كمان. كرمال هيك لازم ننطر عليهم شوي حتى يدفوا ويقربوا حرارة الغرفة مثل ما قلنا. هلأ بعد ما خفقناهم بدنا نضيف عليهم نصف كوب من الطحين المنخول، بالإضافة لربع كوب من الكاكاو البودرة غير المحلى، ومنحط رشة ملح خفيفة حتى تبرز طعم المكونات أكتر. وبالسباتولا أو بأي ملاعقة متوفرة عنا بنخلط المكونات مع بعضهم من تحت لفوق بهيدا الشكل حتى يمتزجوا بشكل كامل. هون ما حأخفق بالخفاقة الكهربائية حتى ما نشد على المكونات وما يطلع معنا الكيك قاسي بشكل مزعج. هيك بالملعقة بنصير منحافظ على قوام البراونيز أكتر. هيدا القوام النهائي لخليط البراونيز، مش كتير تقيل ولا كتير رخو. هلأ صار جاهز حتى نحطه بقالب الكيك. عندي هون قالب الكيك اللي حاستعمله للبراونيز، هحطلكن قياسه بصندوق الوصف تحت الفيديو. أول شي بنمسحه مسحة كتير خفيفة من الزيت حتى نقدر نحط عليه ورقة الزبدة برياحة. بحب حط زيت تحت ورق الزبدة وفوقها، لأنه بس نحط تحتها شايفين كيف دغري بتصير بتلزق ورقة الزبدة عليهم، وما بيكون في فراغ هوا من تحتها يعذبنا بس بدنا نصب خليط الكيك. هيك بيسهل كتير علينا. وححط ورقة تانية كمان لتغطي الأطراف التانيين، كمان بمسح مسحة زيت حتى تلتصق الورقة بشكل سهل. وبعد ما نحط ورق زبدة بشكل كامل كمان بنمسح مسحة خفيفة. هون مش مشان نلزق الورق، هلأ بدنا نمسح هون مشان نخفف الالتصاق تاع خليط الكيك بس بده ينخبز. مسحة كتير خفيفة، أبدا ما تكتروا، إذا كترنا بيطلع قوام مزعج بس بدنا نشيل قطع البراونيز بيطلع مزيت. فما بنكتر، بس هيك مسحة خفيفة بتصير بتساعدنا إنه ينشال الكيك بعدين بشكل أسهل. هلأ بدنا نصب خليط البراونيز على القالب، بدنا نصبه بهيدا الشكل، مش على جهة واحدة ونحن بعدين نوزع. بدنا نحاول نصبه بالتساوي على قليلة هيك كأول طبقة، وبعدين نحن منصير منوزع بالملاعقة حتى يصير متساوي. وبعد ما نصب كل الخليط ونمسده ويصير متساوي كلياته مع بعضه، بدنا نعمل خطوة تخلينا نحصل على الجزء يلي بيكون متشقق من فوق بالبراونيز وبيكون ناشف لحاله.
بنعمل بالملعقة خطوط هيك بهيدا الشكل وبنتركها مثل ما هي، ما بنضقرها بعد ما نعملها. هيدا الشي بيسهل علينا كتير إنه نحصل على الوجه الناشف والمتشقق من فوق اللي كلياتنا بنحبه بالبراونيز. بهالوقت بنكون محميين الفرن على درجة حرارة 170 مئوية. بنفوت البراونيز بالرف الوسط، النار من الأسفل لمدة 25 دقيقة، أو حتى تبطل رخوة عنا من جوا وتنشف من فوق. وهلأ بعد ما طلعت عندي البراونيز من الفرن، شايفين كيف شكلها حلو ما شاء الله، كتير عاطية شكل حلو من فوق ونجح معنا 100%. هلأ بس نفوت العود الخشبي فيها لازم يطلع ناشف، هيدا دليل إنها خلص صارت جاهزة عنا. ما بنضقر البراونيز أبدا أول ما تطلع من الفرن لأنه بتكون رخوة وما بتتقطع معنا. بنتركها تقريبا ساعة أو حسب درجة الحرارة عندكم، بس تحسوها أنها كمشت على بعضها وبطلت رخوة ساعتها فينا نقصها. حشيل الأطراف أول شي حتى بعدين يضل عنا القطع اللي بنستعملن دغري للسيريال ويكونوا هيك من جوا القالب مش من الأطراف. ولأرجع أوضح الفكرة من هيدا الفيديو هون نحنا ما عم نعمل براونيز عادية اللي بناكلها لحالها، عم نعمل براونيز سيريال اللي بيكونوا ميني وناشفين أكتر حتى يتحملوا رطوبة الحليب وما يفرطوا عنا. يعني مثل الكورن فليكس اللي بنشتريه جاهز كيف بيكون مقرمش وناشف وبيرطب شوي شوي بالحليب، هون نفس الشي عم نعمل وصفة مختلفة للبراونيز. تخيلوا كيف بناكل هيك بالصحن كورن فليكس مع الحليب، نفس الشي حنعمل هون بس مع البراونيز. لحالها الفكرة بتخليكم تخيلوا قديش الطعم كتير حيكون طيب وكتير مميز، والبراونيز حترجع ترطب من أول وجديد وترجع طرية بالحليب وتتحمل شوي شوي وما دغري تفرط. وهلأ بدنا نقطع البراونيز لقطع متساوية. حاخد بالمسطرة بس لأول قطعة 1.5 سنتيمتر للقطعة، وبعدين بنكمل على النظر دغري ببين علينا. وهيك منكمل تقطيع حتى نخلص أول جهة، ومن بعدها بنعمل الجهة التانية كمان بنفس القياس حتى نحصل على قطع متساوية كلياتها. ولبين ما نكون خلصنا تقطيع بس بدي مرق معلومة صغرورة كتير بتفيدنا بعمل الوصفات. نحن بس بدنا نعمل هيدي البراونيز أو حتى كمان بأي وصفات أخرى، القياس تاع قالب الكيك اللي أنا مستخدمته مدروس مش عشوائي. إذا استخدمنا قياس أكبر من هيك بيطلع معنا البراونيز كتير رقيقة وممكن تلدع معنا ويتغير قوامها. والأهم من هيك واللي بيصعب علينا الوصفة، إذا استخدمنا قالب كيك أصغر بكتير حيخلي البراونيز أسمك عنا، ما حتطلع معنا سيريال، حتطلع تصير البراونيز العادية اللي نحنا بناكلها. نحنا هون بدنا اياها بهيدا الرق، شايفين كيف يعني كأن قطعة براونيز ميني بكل جهاتها متناسقة مع بعضها، مش انه هي ميني بس منتفخة كتير، كلياتها متناسقة مع بعضها حتى تكون عنا سيريال. كرمال هيك نحاول قد ما فينا نلتزم بالقياس وما نغير القياس بشكل عشوائي لأنه بتفرق الوصفة كلياتها وبيتغير الهدف اللي نحنا عم نعمله. شايفين ما شاء الله شكل شو حلو، خاصة بس نقطع القالب كلياته وتكون القطع هيك ميني جنب بعضها، كتير الشكل حلو ومبين قديش ناجحة معنا. أنا سميتهم البراونيز الكيوت، عن جد كتير كيوت وهيك صغرورين وحلوين، الواحد ما له قلب دغري ياكلهم. وكمان بس تنقطع القالب كلياته بصير أسهل إنه نشيل القطع من إنه نشيل أول شي القالب كله عن ورقة الزبدة. هلا بعد ما نشيل القطع منحطهم بصينية أو أي صحن مكشوف عنا ما منغطي عليه، منفوتن على البراد لمدة 30 دقيقة حتى ياخدوا تنشيفة خفيفة من برا. هيدي التنشيفة حتخليهم يحملوا أكتر معنا بالحليب ويعطونا نتيجة أفضل وما دغري يفرطوا. الهدف من كل هيدي الخطوات إنه نحصل على براونيز يعطينا نفس النتيجة اللي بنحصلها مع الكورن فليكس، بس نحطه بالحليب. بس نحطه بالحليب بياخد عدة دقايق بيضل بقوامه ما بيتغير دغري. نفس النتيجة هون بالبراونيز، حناكل أطيب براونيز محطوطين بالحليب ومحافظين على قوامهم. وهلأ صرنا جاهزين نتذوق أطيب براوني سيريال مع الحليب. عن جد حتقدمنوا على الطعمة بس تدوقوها، بس تعملوها وتدوقوها حتفهموا علي شو قصدي بإنها جدا مميزة، مختلفة عن البراونيز اللي بناكلها بالعادة. هون شي تاني، شي بيدوب عن جد، لأنه عم ناكل الشوكولا، طعمة الشوكولا وقوام الكيك والبراونيز بس يندمجوا مع الحليب وشوي شوي يعطوا نكهاتهم لبعض، شي جدا رائع. شايفين كيف بتضلها محافظة على قوامها، بتتشرب الحليب وكمان الشوكولا ببلش ينزل شوي شوي على الحليب، شي كتير ممتع ورائع خاصة لمحبي الشوكولا.
وهيك بتعملوا البراوني السيريال، بتحطون بعلبة محكمة الأغلاق، وبضل عندكن عدة أيام بنفس الجودة ونفس القوام. ما عليكن إلا تشيلوها، تحطوها بوعاء، وتصبوا عليها الحليب البارد. بس تعملوا البراوني السيريال بالبيت حتكتشفوا قديش اللي منجيبه من برا جاهز هو طعمته أغلبها سكر. حتشوفوا طعم تاني بالبيت، طعم الشوكولا المركز اللي بيخلي الواحد يدوب. عن جد طعم كتير لذيذة وحنونة وقريبة للقلب. هيك منكون وصلنا لنهاية الفيديو. عن جد كتير بتمنى انكم تجربوا هيدي الوصفة وتعطوني رأيكم فيها، لأنه إن شاء الله كتير كتير حتعجبكم. صحتين وهنا.